واني ترى طالب مدرسه، يعني طالب ادرس. زين، صف انت؟ والله قبل 3 سنين سجلت لي اتاحت الفرصه، هسه بالرابع والحمد لله. شو اسوي؟ العلم الى الممات ان شاء الله، قبل لا نموت بثواني، اذا احنا يعني على حافة القبر هم ناخذه. والله والنعم من ابو شهاب، وين بيتكم؟ احنا باليرموك. راح اسالك سؤال. يلا. وربحك معايا، 2 زايد 2؟ 4. 4. لا، أنت سؤال وبحد معايا 500,000. 50، 150، 250، 350، 450، 500. هاي 500. أحمد، أنت بسألك سؤال، أحمد أبو شهاب، 1 زايد 1؟ 2. 2. تسلم لي هالعينتين. حياك. هم ربحت معايا 500,000. 50، 150، 250، 350، 450، 500. انتوا ابطال. الله يرحمه. مسك اخوي، مسك الله يبيك. الله يحفظكم. اشنو مشروعك؟ لابتوبات، ابيع لابتوبات وكاميرات مراقبه، زين، بنفس ال page. تعرفني؟ شلون ما اعرفك عم ابو جنة ذهب. زين، حافظ آية قرآنية؟ يلا سمعك. سمعني. يلا اسمع صوتي. يلا اسمع صوتك. انبهر. يلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. الله العظيم. صدق الله العظيم. هيا ابو شهاب، ابو شهاب، ال page مالك على الانترنت شو اسمه؟ على التيك توك. على التيك توك. مكتب احمد البصير، زين. ايه. واريد الافضليه، يعني انطيك اياهم اثنين، مال تيك توك مال فيس، وانت تسوي لي تاجات. اسوي لك تاجات؟ حبيبي. اسوي لك اعلان؟ اي والله. تعطيني فلوس؟ تامر بالخير. الله يخليك، عيوني لك ابو شهاب، الله يحفظك، الله يخليكم، ان شاء الله اشوفكم باعلى المراتب والتوفيق والموفقيه، الله يستر عليكم. وين بيتكم؟ بين مكان؟ باليرموك. والله والنعم من كل اهل اليرموك، ابطال انتم. هذول الشباب يشون 1000 زلمة قاعد بطال عطال يقول ماكو شغل، هذا الولد يقول انا اشتغل، يقول انا اشتغل ما اقعد بطال. والله عافية. انا ادرس واشتغل واريد اكون نفسي، يعني ان شاء الله اصير من ادارة الاعمال. وان شاء الله تكون احسن ابو ادارة اعمال. ان شاء الله. تحياتنا لكم، بخيل ما يصلي على محمد ولا محمد. تحتاجوني بعد بشيء؟ تأمروني بشيء؟ يا هلا، بخيل ما يصلي على النبي.